السلام عليكم. اليوم غادي نقدم لكم سلطة بيشور فروي دماغ فيهم صباع الخادم فروي دماغ وبوزروك وبعض المكونات. الا عجبتكم الوصفه ما تنساوش تدعموني وديروا لي لايك وتابعونا في لاشين وتخليو لي تعليق من تعليقاتكم رائعه. والا بغيتوا تعرفوا المقادير وطريقه تحضير هذه الوصفه تابعوا معي الفيديو الى الاخير. نحتاجو لهاد لا سلطه ديال سلطه بيشور ولا سلطه ديال فواكه البحر. انا درت صباع الخادم كما كتشوفوا بحال هكا. درت معاه بلح البحر وبوزروك. لي فروي دماغ، بالنسبه لي فروي دماغ ممكن ديروا لي فروي دماغ اللي عندكم. انا هادشي اللي متوفر عندي حيت حنا كنمشيو كنجنيوه من عندنا من البحر، كنجيبوه من عندنا هنا من البحر. دونك لقيتو ديسپونيبل وجبتو. عندي الخيار، عندي مايس، عندي فرماج محكوك، فرماج مقطع طريفات، كورنيشون خيزو، عندي هنايا الزيتون، عندي الزيتون، عندي مطيشه، عندي تفاح، عندي لا فيرميسيل. بالنسبه لا فينيغريت غادي نذكرها او فيغ او ميزور. دونك ندوز دابا الطريقه. كناخذ واحد البول، كنصب لي زانغريديون كاملين اللي درت مطيشه كاملين هكا. الخس تا هو غادي نزوق به في الاخير، نسيت ما ذكرتوش. كنضيف لي الخيار، بالنسبه لي فروي دماغ غادي نوريكم شنو ندير بهم دابا. دونك دابا نخلي هادشي دو كوتي، غادي نشد لي فروي دماغ ديالي، نضيف ليهم شويه ديال المعدنوس. بالنسبه لهاد لي فروي دماغ درتهم في المقله ودرت ليهم شويه ديال المعدنوس، شويه ديال الحامض المصير، شويه ديال البزار، وهما اصلا مالحين ما درتش الملحه، وشويه ديال زيت العود. غادي نصوتهم واحد شويه هكا. عندي هنايا هاد صباع الخادم، ما عرفتش كيقولوا بالفرنساويه، ما عرفتش شنو سميتو. المهم هو كيكون مع بوزروك. كنجنيوه هنايا عندنا هنايا ضرب في البحر حدانا، كنمشيو كنلقطوه من البحر. ملي كيكون البحر كيكون الميه كتكون مقاده، ملي كيكون البحر مخوي كنمشيو نلقطوه هنايا. لذيذ بزاف. الا لقيتوه في المارشيات، راه كيكون في مارشي سونطرال، الا لقيتوه ما تردوش باش تشريوه، كيجي لذيذ بزاف. وخلاص بوزروك حتى هو كنلقطوه. دابا نوريكم الطريقه ديال اللي كنديروا باش كنلقطوا بوزروك. ان شاء الله غادي ندير واحد الفيديو خاص عليها. دونك انا نستمر في التشحار ديال هاد لي فروي دماغ ونرجع معكم. كما كتشوفوا ها هو قليته مزيان، غنخليه يبرد شي شويه من بعد نضيفو على الخليط. فوالا كنضيف لي فروي ميغ ديالي، كندير شويه ديال زيت العود، ندير شويه د المايونيز، ندير شويه ديال الملح، وكنحرك الخليط بحال هكا مزيان باش كتندمج ليه العناصر كامله. سلطه منعشه نصحكم بها. الصلاه
نستمر في التحريك، نتلاقى معكم في الطبق النهائي. السلام عليكم. اليوم غادي نقدم لكم سلطة بيشور فروي دماغ، فيهم صباع الخادم فروي دماغ وبوزروك وبعض المكونات. الا عجبتكم الوصفه ما تنساوش تدعموني وديروا لي لايك وتابعونا في لاشين وتخليوا لي تعليق من تعليقاتكم رائعه. والا بغيتوا تعرفوا المقادير وطريقه تحضير هذه الوصفه تابعوا معي الفيديو الى الاخير. سلطة بيشور ديالنا على طريقة المطاعم، كتجي على طريقة كتجي لذيذة بزاف. كنتمنى تجربوها وتردوا عليا الخبر. الا عجبتكم الوصفة ما تنساوش ديروا لي لايك وتابعونا في لاشين وتخليوا لي تعليق من تعليقاتكم رائعة. وشكرا للمشاهدة والى فيديو قادم ان شاء الله.